كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بألف ألف خير يا رب. اليوم ماني في بيتي بس في بيت صاحبتي اللي هي بيستي تبعي، فراح تشوفوا احلى فلوج في القناة كاملة بعد ما تعزمت عشان اعرف كيف اعمل فيديو مو شورت يعني طويل. ف ماي بيستي راح تعرفكم بنفسها، فيلا. اوكي، هاي جايز، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا الف الف خير يا رب، وبحبكم كتير، ولا تنسوا اللايك والاشتراك والشير وكل اشي يعني. اوكي، انا اسمي اليف، من تونس، عمري 10 years old. اوكي اوكي، وبعرفكم عن حالي وليديا كمان بتعرف على حالها. اوكي، ويلا ان شاء الله يكون يعجبكم الفلوج، ويلا ليتس جو. اوكي جايز، دلوقتي هنرسم وكل حاجة، ان شاء الله تكون رسمة حلوة. فكل واحد راح يقول شو راح نرسم. راح يقول هي ليديا ما بتعرف تحكي يعني كتير سعودي وسوري، بس انا بعلمها. اوكي، هي لانه ما بتشاهد كتير. اوكي، يلا نبدأ. اوكي تشوف. اوكي، وتقريبا بعدين بعلمكم كيف تحكيوا تونسي واللبليبي والاكلات التونسية. اوكي يلا يلا نبدأ. اوكي، انا راح ارسم. ما راح ارسم حالي لانه اوكي شكلي هرسم حالي بس بدون ملامح. اوكي، وانا راح ارسم غروب الشمس. اوكي، لانه كتير بحب غروب الشمس. يلا قحسي جاي. روحي من هون. لا، قحسي من جاي. هون من هون. قحسي جاي يعني بالتونسي قحسي جاي يعني روحي اقعدي في المقعد التاني، يعني هون مقعد وهونيك مقعد. اوكي، وانا بحب اقعد هون لانه انا خلاص. اوكي يلا خلاص حسوا بس. اوكي يلا، وراح افرجيكم غروب الشمس، فترقبوا، راح نرسم ونرجع لكم. اوكي يلا. اوكي جايز، انتهينا من الرسمة، وهي الرسمة تبعي وهي الرسمة تبع ليديا. اوكي، وهيك اللي في الفتروسة، وهيك انا. هي اكلي انا اطول منها. لا، ما اطول منها، انا اقصر منها، لكن مو هي الحد. شوفوا يعني كتير كبيرة ما شاء الله. كتير كبيرة. أول إشي قدمي، يعني الكبش، مش الكبش، المعزة. قصدك المعزة؟ يا مو قدمي. حتى عملت لك رجلين المعزة. او ماي جاد. يا شوفوا ايه الجمال ده، ايه الحلاوة دي، ايه الجمال ده، ايه الحلاوة دي، الجمال ده، الحلاوة دي. لا. هننتقل للفعالية اللي بعد. اوكي يلا شوفوا تبعي يلا. اوكي إلي لحظة. هيدا تبعي، عايز راح افرجيكم تبعي. شوفوا الحلاوة، شوف الأناقة والشيك، شوف شياكة. شياكة. كنت أنا في شاطئ أوبا. البحر. اوكي جايز، يلا برجع لكم الفعالية اللي بعدها. اكيد انت دلوقتي هنعمل نقطة تحدث. فهاي النقطة يعني رح نعرف على حالنا وكل واحد مواهبه وكل شيء. مواهبه. خلاص اسكتي. let's go. أنا اسمي ليديا، عمري 11، بدري إني 11. والله ما بتعرف تحكي يا جماعة. حتى هي ما تعرفش تحكي. أنا بحكي سوري ومصري وأردني، وبحكي ياباني، وبحكي هندي، كده. بحكي هندي. اوكي انيوهاسيو. اوكي، جايز، انا البلدة المفضلة اللي ابي اعيشها، يعني اعيش فيها تجربة اني اعيش في افونتير. اللي يعرف معناها افونتير يكتب في التعليقات. فاعيش فيها التجربة الكاملة، اني يعني اعيش يعني البلدة وفايب البلدة. وموهبة تبعي
شو هالبلدة؟ كوريا واسبانيش. اوكي كوريا واسبانيش. اوكي يلا. اوكي ويعني الموهبة تبعي بدري انك كلكم تعرفوا، يعني صنع اشياء من بالفخار بالطين. من طين سيراميك، اشياء هيك، يعني الي تقريبا عام ونص هيك شي، يعني هي عام ونص بتدرس في سيراميك، وانا عندي 6 سنين. 6 سنين وبدرس في السيراميك. خلاص اسكتي، مو دورك انتي حتى، وبس يعني دورها هي. اوكي لا ما عرفتش على وين تسكني. اوكي مسلسلاتك المفضلة، لونك المفضل. اوكي خلاص اسكتي. لوني المفضل واضح، يعني بينك واصفر، ويعني بلدتي تونسيا، اسكن تحديدا تونيجا. بتعرف في الانجليش واخذة تقريبا خلص بحكي معكم فرنسي، انا نيكس في الفرنسي. اوكي يعني كيف افسركم، يعني تحديدا حمامات، مدينة حمامات. اسكتي خلاص، انا ولا انتي هتعملي. وكمان شنو ده مسلسلاتي مسلسلي المفضل. اوكي هذا مسلسل رائع جدا، انصح لكل الناس يتفرجون عليه، اسمه جليتشي، كتير حلو. هو فيلم رعب اللي ما تسمح له امه عادي يعني، بس هو كتير اكشن، كتير فيه. يلا فيلمك المفضل. فيلمي المفضل هو يعني هو فيلم يتحدث عن السوسج، يعني نقانق في سوبر ماركت، وهاي السوبر ماركت يعني جاها تخلل، كل الأشياء اللي في السوبر ماركت راحوا في 1060 داهية، يعني طاحوا من أماكنهم وتكسروا وراحوا في 1060 داهية. أوكي دلوقتي يوتيوب. راح أقول على يوتيوبي راح المفضل. اقول اسكت. اوكي راح اقول على يوتيوبري المفضل هو اروجا كي، وبرضه واحد اسمه ميدوس. what is this؟ تونسي. اوكي. يدور 24 ولاية في تونس. كتير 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 بيحمس يعني. وبرضه عندي قناة جونكوك كتير حلوة. ومغنيك المفضل؟ جونكوك وديني. I like Jenny. Just so pretty girl Jenny, she's so happy, she's so. اوكي يلا دحين انا it's me. اوكي يلا. اوكي جايز دحين it's me. اوكي انا بحب اوي لون، يعني لونك pink. المفضل؟ لون البينك اند بلاك. اوكي انا اسمي الف بقديدة. اوكي تونسية الاصل، جنسيتي تونسية. انا من مدينة حمامات ومن مدينة القيروان. ابي من حمامات وامي من قيروان. اوكي عمري 10 years old، مولودة في شهر نوفمبر، يعني ما بعرف انتم كيف بتقولوا، لكن احنا تونسي بنقول نوفمبر. نوفمبر 20 نوفمبر. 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 اوكي 20 نوفمبر 2015. اوكي 2015. اوكي وبحبكم قوي. اوكي مغنينك المفضل؟ اوكي يلا بقول لكم مغني المفضل. اوكي انا مغني المفضل تبعي شامي شمشومي شاميتي. اوكي وجونكوك او نقولوا سردوك. يا سردوك مسمية خالتي هذيك. اوكي سردوك يعني بالتونسي يعني دجاجة لكن مذكر، بنقولوا سردوك دجاجة لكن ذكر، ما بعرف انتم كيف بتقولوا.
جايز احنا دحين خلصنا كل شي، خلاص باقي بس راح نعمل فوتوشوب وبس. يعني صاحبتي راح تتمشى شوي، ما بوريكم وشها يعني، ان شاء الله ما يظهر. لحظة، هي جاية راح تشوفوها. يلا، هي جت دحين فراح اخليكم وتعمل لي فوتوشوب وخلاص. يلا جايز، هذا لقينا حجر كتير حلو يعني سو كيوت، خليهم ذكرى يعني، فهمتوا كيف؟ فخلونا نعمل فوتوشوب وارجع لكم. اوكي جايز، احنا دحين راح نعمل شدة، يعني راح الحقها، بس يلا ان شاء الله ما يطير. انا بلحق. اوكي يلا بشوي شوي ما فيني حيل اجري اصلا. لحقتني اوه يا رجلي. كتير. يلا خلاص نروح البيت تو. دلوقتي راح نروح المدينة وراح اوريكم شيء في الطريق، يعني اشياء. اوكي باي باي، قطع نفسي. جايز انا اخذت ايس كوفي بنوازيت وهي كمان، فاحنا الحين في وسط المدينة تقريبا، لسه ما دخلنا في هذيك الفايبس تبع زمان. بس والله لحظة بتعقد، ما ادري ليش كذا لونها في الكاميرا مرة باهت، في الحقيقة مرة حلوة صراحة. ومرة رخيصة برضو يعني بتوريال بس، ريالين بس. هو احنا كنا عنا ريالين وخمسين، وخمسين هللة يعني. فهو سوى يعني، هو سوى، انا قلت له يعني ابي كاسة، فهو الكاسة ب3 ريال، فقلت له عادي يعني تعطيني كاسة يعني باثنين، 2 ريال و51 هللة. قال لي اكيد، وشوف صاحبتي معي اعطانا الاثنين يعني كوبين، فهمتوا؟ واو يعني. تخبر ما عجبتكش؟ لا يسمح وياه. طب فيعني انا كتير عجبني هذا الشيء. ف يس، احنا دلوقتي هندخل، فلما ندخل راح نصور لكم، احنا دحين داخلين يعني. اوكي يلا لما نكمل راح اصور لكم. اوكي جايز، دحين احنا متعمقين، راح نتعمق في البلاد العربية. فهذا راح اكل هذا الشيبس، مرة يجنن. ايش يعني متوسط، مو كتير حلو، مو الف مثلا. احنا دحين ندخل، دخلنا. يس دحين دخلنا البلد العربي، شوفوا ما شاء الله. اوكي شوفوا هذا الجامع، هون اسواق.
لقى سينما قديم هذايا كان هاك الباب متاعو قديم هكا لا قديم. فما واحد اخر هو جديد هذا. وهذا كان متحف تقريبا، متحف صغير. وهون تعمقنا بقى. اوكي راح اورجيكم بيتنا من هون. هاي اذا هون القصر. سلام. سلام. وينك وسام؟ جايز احنا دحين على البحر الثاني، مو هذاك البحر، لا هذا بحر جديد. فانا راح اصور هون، فصاحبتي راح تصورني، فباي. تفضل الهواء، شوف مصايب الهواء، شوف تهبط هواء. اوكي فراح باي باي باي. غيرنا المكان وهون احسن، يعني احسن هواء، يعني احسن حال. هذه تعرفونها اللي من حمامات اكيد بيعرفونها. هذه العرايس زرقاء مدري خضراء صفر. هذه بتفتح الكيس. لا تفضليها، تفلت يا جماعة أنا في قمة الدلال الحين، بتأكلني شيبس. هذه شوفوا الكلبوب ياكل أحسن من أي كلب. اوكي باي باي. اوكي جايز احنا دحين مروحين البيت. مرسيدس. نقعد يعني مكان ثاني، كل شوية نقعد. واو صراحة لسه في هوا بس كتير حلو. شوف انا كيف متربعة. واو يعني ما لازم اورجي يعني شاشة، اورجي رقم السيارة، لهيك انا رجعت الكاميرا. لا بعدين بغطيكي اخر شي. طبعا سيارتنا هاي سيارة الناس، احنا قاعدين نتفزعك عليها. شوفوا هاي المقاعد شو كيوت، مرة حلوين. بس عندي 5 باتري، ف راح اكمل تصوير بعدين. شوفوا المدينة
سو كيوت، سو حلوة، مرة حلوة. فدلوقتي مروحين، فباي باي باي باي. اوكي جايز، شوفوا احنا وين. واو يا جماعة شوفوا احنا على البحر. تعالي يلا روحي، يلا روحي. اوه تسلق الجبال. واو جايز باي.